في طبسي نحط كاس تاع الماء، كاس تاع الحليب، مغرفه كبيرة تاع الخميره، مغرفه تاع السكر، حبه بيض. نخلط كلش مع بعض، نضيف الملح ونبدا نضيف في الفرينة تاعي بالتدريج حتى وين تحصلوا على عجينه طرية. بعد ما تخمر العجينة تاعي نحلها بالحلال، ندير لها شوية تاع la moutarde. في الوصفة تاع اليوم راح نستعمل hot dog من منتوجات بلاط، نرابيه بسكرفاج بهذا الشكل. نرولي العجينة تاعي حتى تشكل عندي un boudin ونقطعها دوائر صغار، نقلبهم، ندير لهم البيض ونحطهم في الفرن يطيبوا على 200 درجه. كانت هذه وصفتنا تاع نهار اليوم اللي هي فطائر ال hot dog من منتوجات بلاط. نتلاقاو في وصفات جديدة.